السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، تحية واحتراما لكل الناس المتابعيننا واللي حيشوفونا واللي حيشوفوا الفيديو ده. قبل يومين ثلاثة كنتم متابعين معانا الكلام المكتوب ورا ده، عندك ولا ما عندك؟ كل الناس بتسأل عندك ولا ما عندك، ده شنو ده؟ عندك ولا ما عندك؟ ده تطبيق سيرو للتنقل. تطبيق سيرو للتنقل فيه كمية كبيرة من ال options او الخيارات، ممكن تطلب مشوار، ممكن يكون عندك حاجة. يا اخي انت ما تخش التطبيق واعرف الحاصل شنو، لكن عندك ولا ما عندك حنلاقيك في الشارع، اتوقع في اي لحظة، مارق من بيتكم، مارق من الدكان، في شارع النيل، في مدرمان، في الخرطوم، في بحري، ممكن نلاقيك بمايكنا ونقول لك عندك ولا ما عندك. لو بقى عندك التطبيق بتاع سيرو للتنقل معناها حتفوز معانا بواحدة من الجوائز الكثيرة الموجودة دي، وتختار انت حسب حظك. ممكن تجيك موبايل، ممكن يجيك شاشة، ممكن تجيك حاجات. يا اخي هذه الهدايا كثيرة راقده جدا. طيب في ناس بيسالوا اذا ما لقيتونا، قاعدين معانا في ال social media، تابعوا معانا الفيديو، بنطلب منكم طلبات، علقوا، شيروا، اعملوا الحاجات دي كلها، ممكن تجيك الهدية لحد بيتكم. سيروا للتنقل. تطبيق سيروا للتنقل، رفيق انجازاتك اليومية.